والله يا ما غير راني مdégoûté. هو الانسان اللي ما يصليش كل تصرالو هكذا. ايه انت الحاجة اللي نهضرك عليها تجبدي لنا على الصلاة. هاني جيت. وجا السينو جا وليدي. ها وش راه وليدي؟ هيا غمضوا عينيكم تشوفوا، غمضوا. هاني غمضت يا سيدي. ها يغمض عينيك انت لا صامت هكذا. يعني غمضت روح برك. هيا حلوا عينيكم وشوفوا وش عندي. الله يبارك، السينو جا وليدي ولا عنده تشغيل باسمه. والله غير انا جيت باهي عليه في ال sachet يما. امشي شوف وليدي السينوج الله يبارك كيفاه جا باهي في ال sachet. شوف وهذا وليدي منين نشريوه دوك؟ بربي ان شاء الله دوك تلقاه يتباع في الحوانت الكل. صح، ترى دوك حبه وليدي السينوجة، هات هات تستاهلي يما، هاكي الشكاره ها. هات لنا شكاره السينوجة نذوقوا معاك هات. والله ما نطيح لك، هات 1000 فرنك قبل. اما البربوشه كيف يقولوا لها ب l'anglais؟ It's the بربوشه. ما يقولوا لهاش هكذاك اما كيفاه it's بربوشه هذا؟ كي راك تسقسيني الاسئلة تاعك الغبية هذا وين على بالي انا؟ لا راك تشوف فيها قرية ولا هما يعرفوا البربوشه؟ يا هما ياكلوا غير الفري بركاك ما تلعب علينا عايشك. إيه يما قولي لي البربوشه كيف يقولوا لها ب l'anglais؟ هيا بركة ما تمسخر بيا، هيا هاي وراي اختك وسقسيها، هي اللي راهي قارية l'anglais. قرميه كيفاه يقولوا البربوشه ب l'anglais؟ يقولوا لها برايبش. إذا الغبية هذه وش عندك في راسك عايشك؟ عندي المخ كيما مخك انت، وراكي قارية عايشك. البربوشه ما على بالكش كيف يقولوا لها ب l'anglais. يا روح خطيني برك، دي عليا الاسئلة تاعك الفاشلين هذو. روح زعما تقراي في الجامعة وحاطه روحك واصله مبغله هذه. وشني الفوضى هذه اللي راهي صاريه هنا؟ هاو جاب بيك الهاني، سقسي سقسي. بي هاو جابك ربي. ها البربوشه كيف يقولوا لها ب l'anglais؟ بربوشه؟ ايه قد عندي ما كليتش البربوشه يا والله غير من نهار تزوجت انا امك. واش درتي لنا بربوشه اليوم؟ يا ولاكش ما بقات بربوشه تكزيستي دوك، تراك قديم على راحتك. شني انا قديمة؟ انت اللي قديم، مال انا والله. وانت راكي متطلقه هكذا، نطلقوا على جال البربوشه هنا، خلي الناس تضحك علينا في الشارع. درسنا اليوم على التنمر في المجتمع. على التنمر يا أستاذة؟ نعم على التنمر. نعطيكم مثال، مثلا زميلكم الدهماني يعيطوا له برا بوخنونة. هذا هما الهضرات اللي ما نشتيهمش انا دوك. وانتي لا راكي تضحكي، ضحكتني ما نضحكش والله. شفتي روحك في المراية قبل ما تخرجي من الدار ولا ما شتيش؟ خلينا في الزرنا هذه يا استاذة. يشوفي ليه يا استاذة، درتيني غير انا مثال، يشوفي واحد اخر. انا في 40 هنا درتك انت كمثال لانك مثال حي. اني حي اني حي. هيا c'est bon خليني نشرح الدرس. يشوفي هاني هاو راسو مغطي نص الكلاسة. شوفي قرمية خلينا قد خلينا في الزرنا، ليه جاية ليا غير انا؟ C'est bon قلت لك سكر فمك. اني مسكر اني مسكر. اللي ديفوندي على روحو موش مليح، اللي يزيد يتنمر على صديقه ندير له تقرير. دوكا نشوفوا مثال واحد اخر، مثلا نشوفوا راس هاني قد ما يجي. أستاذة هكا رايحة تفسدي العلاقة اللي بيناتنا وانتي دبري راسك. انت ثاني يا وليدي الهاني، هذا راسي قابلوا بي هذا. او خلقت ربي يدي. دوكا نزيدو مثال واحد اخر. قرمية. لا يعني راكم ديروا فيا هكذا ولادي، يعني لا كش ما نهار بخلتكم بحاجة، كش ما نهار قصرت معكم في حاجة، كاشي ما نهار سخف فيكم واحد على الكسرة وقلتوا لي خبزينا ما خبزتيكمش. ها بركة من الاستعمار، بركة من الذل اللي راكم تظلوا تذلوا فيا. لا يعني يمكم يا دين الله راني يمكم. حسبي الله ونعم الوكيل فيكم يا وجوه الخنازير. اما راني حابة cartable جديد اللي ديري فيا مزية. والله يا ال cartable هذا غير كرهت من جدو. أولا كل فصل cartable جديد والله. هاي يمشي تقي مولاك، هيا قالت له شري لي cartable. اول حاجة والله غير حبيت تشري لي cartable، اما حلمي نروح نقرا ب cartable. الله يسترك اما الناس تضحك عليا. اولا نشري ال cartable هذا، اولا ال cartable تاعك في الفصل الاول وراه خي ولا باس عليه ولا. يا وش من cartable اما الله يسترك. ها هو ال cartable تاعي، sachet تاع زبالة كنت نقرا بها تقولي لي cartable. ها كمل sac poubelle تاع 2000 فرنك، هاي كبيرة شوية على ال sachet الاولى اللي كنت نقرا بها. اي والله غير بارك الله فيك اما هكذا به يولي الواحد يحس روحه سلطان في القسم تاعو. ها ماما راني حاب نشري cartable جديد، جيبي لي واحد باه نطيش القديم هذا. ما تحيرش وليدي السينوج، راني هنا نجي معاك كل يوم للمدرسة ونهز لك الادوات تاعك كل يوم وانت ما تتعبش مره. اقرا لي برك. أوه، السلام عليكم، اللهم لك الحمد. السلام ورحمة الله. أو الحاج، راني جبت لك واحد المفاجأة هكذا. هذا لا، شنو المفاجأة هذه؟ راني شريت فيها iPhone 17 Pro Max، كان الحلم تاعي يا بي. مني جبت لك مفاجأة ومني شراها روحو. شنو iPhone 17 Pro Max هذا؟ منين جاتك 40 مليون تاعو؟ اي ما قول لي مبروك عليك ابي. وش من مبروك عليك؟ عايش محسوب تزوجت ولا درت انجاز؟ خي تمسخير يا اخي. خوك سينو جا وراه ملي خرج معاك الصباح ما بانش. اه سينو جا. واش بيك؟ لا راك تندب عند راسي هنا، ورا خوك. سينو جا خويا. ها هاك تكون درت الشيء اللي راهو في راسي، راك تعود بيت خوك مارس مارس. الله غالب ابوي، كان عندي غير هذاك الحل. كون ما درتش هكذا كون ما شريتش 17 Pro Max. اه بيع خوه الصغير اللي جا التليفون. وش بيه جدك؟ راني بعت السينو جاب 300 مليون ابوي. وش بيك يا بت؟ ها 300 مليون، واش راك نزيدو بيهم امك؟ هيا هيا ابوي، مادام السوق وحاكم.